رعاية الدفنباهية. كيف تنمو وتتكاثر زهرة دفنباهية؟ زهرة الدفنباهية نبات استوائي، يفضل بشكل عام كنبات الزينة في المنازل. تعرف أيضا باسم زهرة البكاء. موطن زهرة دفنبايا هو المكسيك وأمريكا الجنوبية وجزر الهند الغربية. لها أوراق كبيرة وطويلة ومبهجة. يحب العيش في أي مناخ ولا يكاد يميز أي تربة. ومع ذلك، هناك بعض الحيل التي يجب معرفتها حول العناية بزهرة الدفنباهية وتكاثرها. كيف تتكاثر زهرة الدفنباهية؟ يمكنك الحصول على معلومات مفصلة الخاص بنا. دفنباهية تعد الزهرة بأوراقها الطويلة والكبيرة والمتألقة نباتا مفضلا بشكل متكرر في المكاتب التي تضيف لونا إلى كل مساحة في المنزل. موطن زهرة دفنبايا هو المكسيك وأمريكا الجنوبية وجزر الهند الغربية. عصارة هذه الزهرة، وهي نبات استوائي، سامة ويمكن أن تسبب مشاكل مثل تورم اللسان وصعوبة الكلام عند تناولها. يجب حماية زهرة الدفنباهية من الرياح وتدفق الهواء. في أوقات معينة، يجب تقليم الأوراق الصفراء أو المتعفنة بالمقص. من المهم ألا تتلامس الأوراق مع شيء ما. ضوء الشمس المصفى كاف. لا يحب أشعة الشمس المباشرة. قد تحترق الأوراق. تتمتع بضوء متوسط، ومع ذلك، لأنها لا تحب أشعة الشمس المباشرة، فهي أقل ضوء يمكن أن تتكيف المنطقة مع البيئة. في الشتاء، تتناقص كمية الضوء القادمة، لذلك، يجب تقريبه قليلا من الضوء. من الضروري التأكد من وصول الضوء من جميع الجهات، لذلك يجب تغيير زهرة الدفنباهية مرة واحدة في الشهر. تربة. زهرة الدفنباهية، التي يمكن أن تعيش في أي تربة تقريبا، تحب التربة الليفية جيدة التهوية. يجب تهوية التربة كما لو كانت عزق بمساعدة عصا من وقت لآخر. خلاف ذلك، ستكون الجذور بدون هواء. الري يجب أن يتم ذلك حسب أشهر الصيف والشتاء. يجب أن يسكب الماء حتى يصل إلى كل جزء من الدفنباهية. في الصيف تجف التربة بسرعة بسبب الطقس الحار والرطب. لهذا السبب، يجب إعطاء الماء للدفنباهية مرة أو مرتين في الأسبوع، حسب البيئة التي توجد فيها. بسبب الطقس البارد في الشتاء، لا ينبغي إعطاء الماء البارد المأخوذ من النافورة مباشرة. يسبب برودة النبات. أصفرار الأوراق مع مرور الوقت، تساقط وتعفن جذر النبات. يمكن استخدام الماء المقطر أو مياه الشرب. يمكن تفضيله إذا لم يكن ماء الصنبور شديد الصعوبة. رعاية الدفنباهية. كيف تنمو وتتكاثر زهرة دفنباهية؟ كيفية إكثار زهرة الدفاع عن النفس. عند تغيير الأواني، يتم فصل النسل الذي يظهر على حافة النبات. الازدواج تقابل للتنفيذ. إذا كان هناك 3 إلى 4 أوراق وجذور جيدة، فسوف تتكيف بشكل أسرع. إذا كان في الدفنبه عدة فروع وجذوع، يقطع أحدها بالقرب من الجذع ويوضع في الماء. هذا يضمن التجذير. بعد التجذير، يمكن زيادتها عن طريق الزراعة في الأواني والتربة المناسبة. عن طريق قطع الأوراق 25 إلى 30 سم فوق الساق التي تخرج من تربة النبات، نحصل على دفنبايا ثانية عن طريق إخضاع نباتنا لنفس عملية التجذير. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.